خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بما لا يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير ويوم يعرض الذين كفروا بالله علم هذا الحق قالوا بلى نقالوا بها نبينا بما كنتم تكذبون واصبر كما صبر وحسبك الرسل فلا تستعجل لهم كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ وأن إن القوم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أولى ما لهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد والحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين آمنوا الله ضاق أعمالهم. فهذه الموت जापान ने नहीं बनाया, ये जापान ने नहीं बनाया। बड़ी सर फेसबुक यूट्यूब पे